أكثر من 90% من البنات عم يستخدموا مرطب مو مناسب لأنهم ما بيعرفوا نوع بشرتهم. اليوم رح خبرك كيف تعرفي نوع بشرتك بسهولة لتختاري المرطب الصح إلها. أول شي، غسلي وشك بمي فاترة واستخدمي صابون ناعم، وبعدين خليه بدون أي كريمات لمدة ساعة. بعد ما تمر الساعة، جيبي محرمة وفرديها على وجهك بحيث تيجي على جبينك، خدودك، منخارك ودقنك. إذا المنديل بيبين فيه دهن بكل المناطق، بشرتك دهنية. إذا بس بمنطقة الجبين والمنخار، بشرتك مختلطة. إذا ما بين شي، بشرتك جافة. وإذا حسيتي بحرقة أو احمرار بسرعة، غالباً بشرتك حساسة. جربي الطريقة وشاركي النتيجة بالتعليقات، ولا تنسي تعملي like وتشتركي بالقناة ليوصلك كل جديد من وصفاتنا الطبيعية.